السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزل. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على آدم الوناس، وين يكذب الشائعات بعد يعني الشائعات التي كذبها أحمد طوبة. اليوم لعابة هذو شكون ذا البغل اللي راه يكذب؟ شكون؟ والله لا بصح pourquoi تكذبوا كي الحمير؟ راكم كنتو تكذبوا من قبل. اللعابه مساكين كانوا يخافوا، بصح دروك اللعابه يعني راهم يهضروا، تكذب عليه يخرج يهضر لك direct في وجهك، يخرج يهضر لك في وجهك، ما يخليكش تطول. انت دروك كي راك دير هذه المشكلة، دروك انت كي تخرج تقول نتايا دير فتنة، راكم ديروا فتنة، راكم تدبروا والناس ما جاتش. اجي نديروا فتنة، اجي نديروا فتنة، بصح والناس غادي يرد باباه راه يتبع الحاج، الحاج باباه راه يتبع. donc انت راك تحرق له في ولدو، انت راك دير فيه فتنة، مصلحة شخصية ليكم. انت يوتيوبر ولا فيسبوكر ولا راك متلقي اموال، واللي راه يعطيك الدراهم راهي مصلحة ليه، انت راك دير بها فتنة. بصح اللاعب راك تحرق في اللاعب، اللاعب دروك يخرج يهدر راه بريء منكم، تما يبين فيكم نتوما يعني جحوشه، كذابين، حمير، كاع صوالح فيكم، بؤساء، تعساء، هيشر، بائس وتعيس. بعد السعادة المزيفه، السعادة المصنوعة المصطنعه، السعادة المصطنعه، كنتو عارفين ما كان لا سعادة لا والو، تتلقاو اموال تتكلموا بالسعادة، لكن السعادة كان وراءها التعاسة، يعني وين اصبحتوا بؤساء وحجج تعيسه، الحجج تاعكم صبحت كاع تعيسه، ما عندكمش. هذه هي. وين فند المهاجم نادي ليل الفرنسي آدم الوناس شائعات والتي زعمت رفضه يعني تلبية دعوة الناخب الوطني فلاديمير لحضور تربص شهر مارس، واختار الوناس الرد عبر story في حسابه على مواقع التواصل الاجتماعي الانستغرام، وكتب: بدل من استماع إلى وسائل الإعلام هل تراني في هذه القائمة؟ وأضاف: الأشخاص الذين يعرفونني يعلموا أنني لن أرفض يعني أبدا أن أي استدعاء من بلدي، لقد عدت من الإصابة. إيه راه أنا باباه نقصر معاه، باباه أو بابا زعيمة، أو الحاج بابا آدم يا زعيمة يا وطني يا سي محمد، ancien joueur كان لهنا في الوداد، بابا ancien joueur وكان في الوداد gardien. اللي ما يعرفش بابا آدم الوناس راني نقول لكم ود الوداد، آدم الوناس باباه ود الوداد، هاو اللي ما يعرفش راني نقول له ود الوداد مستغالي، كان gardien، ancien gardien. وكاين اللي بزاف الناس ما على بالهاش، رانا نقولو لكم باش ديروا حساباتكم. خموانكم اصاحبي، هو فانك تحاربوا فانك هو توالي ويعيط تاع الزبل هذو. خطره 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 انايا هدرت معاه تاع اللي قال لي جوزها تاع الاخرى كيسموها يا ربي، تاع ذاك على ذاك بولحية، قال لي بولحية يقرا الخرطي على ذاك العريضة، قال لي يقرا الخرطي، قال لي يقرا غير الخرطي. راك تشوف كيفاش انت بولحية تجي تكذب دير فتنة، بصح الناس صايك الناس غادي يوليو يكشفوكم على بالكم. لازم دير حسابك، تبغي تهدر بالكذب لازم دير حساباتك، هما لكم لازم. انا على بالي اي الشيخ منا على باله، الشيخ بصوالحه، اي نقولها لك، قلت لك روح وقال لك لا ما نجاوبش. تاع عوار، تاع خال عوار البارح اللي كان في السطاد، حسام عوار عمر كان في السطاد، الصحافي ما يتقرب منه، شتا قال له بصح؟ قال لك لا ما نردش، قال لك لا ما نردش، قال لك دير المباشر، قلت له لا. الصحافي قال لك، الصحافي قال الخال حسام عوار قال له لا، هيا قال له لا ما نردش عليك، تربح. شوبير يقعد شوبير، شوبير نهار اللي يهدر على حسام عوار. قلبت لكم القواطع، انتوما يا القواطع، انا قلبت لكم القواطع. واحد لا يقول لي لا هذيك ماشي امو، هذيك لا، واحد ولا يقول نمشيو نهضر مع جارته، واحد يقول لك من واحد. شوبير كان عند ماشي كان مازال عندي فيديو، لو كان نديرو مزية ما درتوش، لو كان نديرو يعني واش حكالي بابات العروسي، c'est incroyable. وانا كي نقول لكم باللي لعابه بغاو يجنسوهم، بغاو يدوهم القطر قبل Coupe du monde. كاين عوار، كاين ايت النوري، كاين الشيبي، قلت لك الشيبي، كاين عوار، كاين قويري، كاين العروسي و ايت النوري، هادو ربعه. والله لا كان اي وشكاره، بصح رفضوا، هيهات قالوا لهم هيهات. ونتحدى المخير فيكم، نتحدى المخير فيكم لا مشي صح. نتحدى الخلية السرية اللي كان دايرها الخابيس ابن الخابيس عباس المدني مع خبثاء كانوا هنا في الجزائر، يمصوا في الجزائر ويجنسوا اللعابة. وعن قريب ان شاء الله قالوا له والله تهدر الا كشفناك. او احنا جزائر صاحبي، تبغاو تلعب عبلاد، تلعب كاع مع الناس، الجزائر متلعبش معاها. انا نقول لك لعب مع كاع الغاشي، الجزائر متبقاش تلعب معاها، الجزائر ما تلعبش معاها. الجزائر ملي تقول لك تقول لهم لا يا حمار عليكم صحيتو ميرسي، يا روح اهرب. خاطر كنت نقول لك يا ودي لا عرضوا عليك شهرين ديها وروح، عرضوا عليك ثلاثة ديها وروح، ربح بلوحيتك وروح. بيت تتعاسر غادي يشوف، غادي يخرجوا لك صوالح ما تكونش كاع قارع لهم. تولي تقول انايا، واه انت ماشي انايا انت، ولا هذا سهلة ولا c'est l'Algérie، c'est l'Algérie. هما حاسبينها سهلة ولا امورك يا صاحبي. قلنا لكم وتعجبوني بما تبغوش تستعرفوا حتى تدخلوا في حيط كيما المدرب تاعكم. يا ولدي نع الشيطان، يا ولدي نع الشيطان، جزايا كبيرة. قالوا له والله ودير غير كلمة، والله وتهدر هدرة برك، هدرة. قالوا له نقول كلمة برك تبان برك، إلا خرجنا الغايصة والمتسوسة، الباينة والمتسوسة. موراك يا صاحبي سهلة ولا ده سيد مرول. ابراهيمي واخويا ابراهيم، ايا ما تزيدوش تكذبوا على ولاد الناس يا حذاري، بالكم نزيدو نصيبو واحد يكذب. ابراهيمي يا بوي ابراهيمي، ابراهيمي يا صاحبي، او زعقه ولا على بالك بلي البارح شوف المغرب ضرب انغولا اللي درنا معها ضربها بحبه، موريتانيا خسرت مع المالي 2-0، بوركينا فاسو خسرت مع ليبيا 2-1. حنا هادو كاع ما ربحناهمش، هادو صورنا معاهم زوج نقط. شوف تشوفوا علاه قلنا لكم ما عندناش مدرب، علاه قلنا لكم ما عندناش مدرب. خمركم موريتانيا خسر مع المالي 2-0، بوركينا فاسو خسر مع ليبيا 2-1، gros complet. موريتانيا gros complet، والمالي l'entraîneur تاعهم بدل 8 تاع اللعابه، كاع دايرهم الدراري صغار، داير فلاليس، والله لا داير فلاليس، والله لا فلاليس، دخلوا يلعبوا. ايوا باش يكون على بالكم، قصر معايا ما عندكم وين تلعب صاحبي، لان حاجة كبيرة يا خويا، حاجة كبيرة خويا. غادي نديرو خونا مصري واحد نبغيه بزاف، نتبعه بزاف، ان شاء الله بربي يعطينا في هذيك حاجة شابه. هذه هي صحيتو. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. اللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم. صحيتو.